250 فرنك الساعة. كوراسون 60 سنتيم، Brezel هذا 1 اورو، 1 franc 60، 95 المفيد. يلا بينا ليندا، وين ماشيين؟ I don't know. ها؟ I don't know. ما تعرفش وين ماشيين. هذه هي ديما ال road trip. هذا يتنحى كي نسخنوا المي سخون شكي باش يخرج البخار، فهمت؟ تونس، supportrice de تونس. ان شاء الله ربي. ان شاء الله، ان شاء الله يربحوا ان شاء الله. صباح الخير يا جماعة، مرحبا بكم في إيطاليا، بالتحديد Lac de Como. رقدنا هني على قارينا الفان، وشوفوا المنظر الصباح، منظر خيالي هني في Lac de Como، البحيرة المعروفة هني. اللهم بارك. تقدروا تعملوا دورة هني، تحوسوا دورة الصباح تاع كيف الدنيا calme، الجبال، ثلوج، شميسة. اليوم نهار شمس اليوم، alors السحاب ما ثماش. في شهر ديسمبر تلقى طقس كي هكا، franchement خارق العادة. احنا رقدنا هني directement، لقينا بلاصة، voilà، ما خلصنا شيء. Y a des parkings gratuits، ثم des parkings تخلصوا، y a des parkings c'est gratuit. يلا نشوفوا ليندا اش حضرت لنا اليوم الصباح. Alors ليندا، ما شاء الله، بسم الله. Alors ليندا. صباح الخير، نهاركم زين ان شاء الله. Préparation du petit déjeuner. اها، ما شاء الله. شوف القهوة قاعدة تسخن، الحمد لله. عندكم دي كي d'habitude الدقلة والكرموس والشامية. هذه الشامية التونسية. هنا في القهوة. La machine expresso نتاع محي ما شارجتش البارح. Voilà. نسيناها. بقى قاعدة تشارجي. Donc donc باش نعمل قهوة قهوة à la tunisienne. Voilà. À l'ancienne. والله هذه ال machine هذه c'est très très pratique. الواحد اللي حاب يعمل قهوة اكسبريسو، معناتها يمشي يحوس بالكرهبة ولا بال camping ولا حاجة، تشارجها بال batterie، فهمتوا؟ لا تعطيك قهوة directe. الغاز ولا lavabo كالعادة، هذاك لازم منه. ولا نهار جديد يا جماعة، باش نعملوا دور هني في ال Lac de Como هذا المعروف في ايطاليا. باش نقعدوا même pas نهار، alors بعد نرجعوا لسويسرا directement. القهوة حضرت، مسل يعطيك الصحة ليندا. قهوة تعمل 66 كيف. شوفوا la mousse هذه، والله قهوة خير من الدار franchement. شوف la mousse هذه ما تلقاهاش هذه في الماكينة بتاع الدار هذه، سبحان الله. شوفوا يا جماعة ال Lac de Como، البحيرة الكبيرة هني في إيطاليا. شوفوا الفوق c'est enneigé، neige partout الفوق واللوطة ما ثم شيء، والهدوء à part الكراهب لما تعدين هني. Mais شوفوا المية كيفاش راكحة راكحة مش عادي. شوفوا la vue. صباح الخير، c'est très joli, c'est magnifique. Là, on le voit en plus passer là-bas entre les deux montagnes, il continue. Mais il est immense, on l'a Contourné. En fait رقدنا غادي كيف في الدور غادي كيف ودرنا هني On l'a بالجيب. longé, en fait, on l'a On l'a longé longé. tout le long pour venir jusqu'à ici. C'est hyper loin de la Suisse jusqu'à ici, on l'a longé. Donc il est hyper grand le lac, magnifique. On le voit là-bas فت continuer. عملنا دورة خاطر باش نمشيو نعبيو المي، ما عادش عندنا مي. Puis vider l'eau sale، المي المسخ نفرغوه ونعبيو المي جديد ان شاء الله. وطريق هذايا directement لقينا une station plus loin 15 دقيقة، نفرغوا التواليت وحاجاكم التواليت نفرغوها زاد كيف كيف، نكملوا الرحلة نتاعنا، نطلعوا على نرجعوا لسويسرا من شيرة الأخرى، شيرة سان موريتس. Voilà يا جماعه، هني باش نفرغوا المي ونعبيو المي. C'est un camping، تقدروا تخلصوا juste ال service ومن بعد تقصدوا ربي. Voilà، نوريكم كيفاش. Alors عندكم ال tuyau نتاع المي باش تعبيو المي و la manette pour vider l'eau. هذه هي، t'appuies والمي يهبط directement. Pendant que المي يهبط خلينا نعبيو المي نتاعنا. Voilà، هذا من تعبي المي. Alors نجي لكم، عندهم الكم نتاعهم ال camping، t'as pas besoin باش تجيب معاك. يعني جبت معايا واحد. Voilà جماعه، بعد برشيت ال tuyau نعبي في المي directement بال vanne، y a 100 لتر في وسطو. هوني bon، هذايا عندكم تنجموا تبرشيو الضوء في ال camping. Voilà، تحطوا ال prise هني باش تعطيكم 220 فولت لداخل. هذايا تنحى كي نسخنوا المي سخون شكا باش يخرج البخار، فهمت؟ هذا نحيو vraiment كي يسخن المي سخون، خاطر المي سخون هني يمشي بالغاز. Voilà، هذه التواليت لازم نفرغوها، حاشاكم. Alors نعملوا هكا. هذا ال produit، شوفوا ال produit هذا الساشيات هذول يتحطوا في التواليت الداخل باش يعمل composition، ما يعملش الريحه. بعد خليهم منا على شيره. نجبدوا الكاسات هذه اللي ما يحب حتى حد يعملها. Les toilettes، alors نجبدها بشويه، هي normalement تلقاها مسكره. Voilà، les toilettes تجي كيك مسكره ومن بعد تفرغها. Alors نشوفوا وين باش نفرغوها الساعه، خاطر ثم l'emplacement نتاعها هني normalement. Voilà، بعد ما فرغنا المي، شفت ال manette هذه، المي كلها هبط، مي مسخ. دزوا ال manette هذه ردها كما كانت، c'est bon، يقعد مسكر. المي تعبى غادي، برا شوفوا غادي المي. Voilà، المي تعبى، خلي كيك، خلينا نسكر المي. Voilà، بعد ما عبينا المي نجبدو ال tuyau نتاعنا. باهي، نسكرو. Alors عندنا ال bouchon، نسكرو ال bouchon نتاعنا. Voilà، كملنا فرغناها، سكرنا ال bouchon. Voilà، مريقله، نحطو فيها شويه مي وشويه produit وردها في بلاصتها. شوفوا الحصن هني في ايطاليا. عندكم هني les vannes هني قاعدين راقدين هني، خلصوا بلاصتهم، يقعدوا نهار كامل هني ويباتوا هني carrément. OK، بعد ما نظفناها يا جماعه نحطوا فيها sachet صغير كنك. Voilà، sachet هذاك c'est de la poudre، نسكروه تك تك. شفت مع المي، contact تاع المي كي شويه، بعد نحطها voilà في بلاصتها، ردوا هذا يعني هذا نسكروه. وعندكم مفتاح اني نسكروه بالمفتاح directement. Voilà، مريقل مي كيف كيف نسكروه زادا. Alors بعد ما عبينا المي، عبينا وخلصنا، شفتوا هذا les guichets، ال guichet هذا كل شيء يمشي اوتوماتيك، معناتها تدخلوا ساعة ب 3 زورو، معناتها تقعدوا ساعة تخلصوا 3 زورو، ساعتين 6 زورو. احنا même pas ساعة ولا فرغنا المي، عبينا المي وفرغنا التواليت حاشاكم، إيه خلصنا 3 اورو. بعد كي خلصنا في ال borne هذه وخرجنا directement. يلا بينا ليندا، وال machine؟ I don't know. ها؟ I don't know. ما تعرفش وين ماشي. هذه هي ديما ال road trip على الله. Regardez ce que j'ai mis aujourd'hui. تونس، supportrice de تونس. إن شاء الله ربي. ان شاء الله، ان شاء الله يربحوا، ان شاء الله، ان شاء الله. ويا ثم ماتش الليله هذا اللي نهار السبت، ثم ماتش يلعبوا. C'est pour ça que j'ai mis mon pull. آه. تحيا تونس. Bon جماعة يلا ça y est نقصد ربي مش ندخلوا لسويسرا. ان شاء الله. مش نطلعوا الفوق شيت سان موريتس بلاصة jamais مشينا لها وان شاء الله نلقاو un spot magnifique. Voilà جماعة بسنا في station service هني في ايطاليا شوفوا الاسعار هني 1.65 ديزل 1 اورو 65 ولازم نعبيو هني من ايطاليا قبل ندخلوا سويسرا خاطر سويسرا اغلى شوي. Voilà جماعة حبسنا في بلاصة خارقة العادة كما تشوفوا parking au milieu des montagnes شوفوا الجبال partout دايرين بينا. رجعنا لسويسرا قارينا الفان هني شوفوا المنظر عندنا ثم طريق جينا منه زيكزاك تشوفوه بالدرون طريق زيكزاك صورته franchement طلعة وزيكزاك مش عادي وعندكم منظر اللهم بارك شوفوا المنظر قرية صغيرة هني في سويسرا direction سان موريتس أول مرة نجيو لهني. ثم واحد camping-car أخر زاد هني لا قرية صغيرة أما الدنيا باردة من اللي طلعنا لهني ثلج ça y est partout ولا. الحال بارد فما شوية ريح كمان. لندا طلعت الفوق طلعت الفوق تتشمس. توا كيما تشوفوا الفان ثم panneau solaire الفوق charger ال batterie directement مو مش كبير برشا سوا 150 watts voilà mais يقضي شورو. يلا نرجعوا للسخانة خاطر الدنيا باردة لبرا. تخيلوا جماعة البحيرة هذه هي بحيرة اللي تشوفوا فيها كيك ثلج موجود فوقها، هي بحيرة ثلجت complètement والعباد تمشي فوقها. شوفوا partout العباد عادي. هذا يا جماعة لقينا بلاصة في ال parking ورا la gare هني في سان موريتس. هني باش تلقى بلاصة c'est quasi impossible والله. لقينا بلاصة هني بالسيف. سان موريتس زحمة c'est grave touristique. يجيو من partout، من ايطاليا، من سويسرا، من فرنسا. ال lac نتاعو المشهور lac كبير الله يبارك. كيما تشوفوا ثلوج هبطت هني. Va découvrir le lac، البحيرة هذه المغطية بالثلوج. عندكم ال train تقدروا تجيبوا بال train هذا راتشيتش بان. هذه la gare en plein centre-ville والبحيرة هي juste en face. Voilà هذا الطريق اللي جينا منه والبحيرة جامدة complètement. Qua davanti alla porta. شوف هني بدات تذوب بشوي بشوي من هنا. واو، شنو هذا؟ شوفوا الكلاش زح قاعدين la fourrure فوقه، فهمتوا لا؟ باش ما يبردش. متهلين فيهم، والله متهلين فيهم. شوف شوف يا سيدي، هانا مغطي بالفرشيل على باله. لا قاعدين نمشيو على البحيرة الجامدة، complètement جامدة. شوفوا هني باش تعرفوا شنو هو. شوف قداش من سنتيمتر، الله اعلم. شوف، ça glisse, le verglas. Siamo sul lago ghiacciato di San Moritz. Je pense qu'il y a moins 20 centimètres. واو. هذه ابدا ابدا، ايش فيه هذا؟ ابدا، والله العظيم داير بيا الكلب. عامل جو، والله عامل جو. اسرح. لا دايره بالجبولات. شوف شوف هذا كيف شوف، شفتوه كيف هو؟ ثلج cristalline. C'est des paillettes, le truc. و station تاع ski الفوق هوني. التليفريك يطلع ما غادي في centre-ville quasiment حتى الفوق. Alors ساموريتس توقع 1800 متر فوق سطح الارض، هكا علاش الثلج هني partout موجود. كي جينا من اللوطة طالعين ما ثمش برشا ثلج، ما كي وصلنا ساموريتس ثلج بكثرة. اسمه les hélicoptères يمشيو ويجيو. تنقل بالهليكوبتر، الهليكوبتر ماشية جاية نهار كامل تهز في العباد جبل الفوق. الفرماج اللهم بارك، شفتوا الفرماج؟ انواع الفرماج كل موجودة سويسرا. شوفوا الانواع، هذا 6 francs 50، presque 7 اورو هذا ال morceau، هذا حاصيلو 5 اورو، 6 اورو، 7 اورو ال morceau à peu près. الكيلو البنان ظهر لي 3 اورو 50. Bon، اغلى من فرنسا، حاجة عادية. وعندهم الشوكولاتة كل. جيت نلوج على الخبز خاطر الخبز ما بقالناش. Alors نلوجو على الخبز. ظهر لي au fond غادي كي خبز قدام. يلا بينا. Alors الخبز كما تشوفوا هنا هذايا par exemple 1 franc، 1 euro، هذا كيف كيف. الخبز مش غالي. Tu الكرواسون كما تشوفوا هنا، ال croissant là، ال croissant 60 سنتيم. الباتزال هذا 1 euro، 1 franc 60، 95 المفيد. مش غالي والله، مش غالي. Voilà، هذا تما ارخص من فرنسا. هذا 40 كبيرة معناتها. شوف شو عندكم هنا، cornetto pistache 95، 2 اورو، هذه رخيص. ثم حاجة رخاص، ثم حاجة غاليين. شوفوا جماعة les desserts، tiramisu. عندكم شوكولاتة، هذايا c'est du marron. عندهم انواع ما ثماش في فرنسا. شوف شنو هذا، كيك la forêt noire. La forêt noire 3 euros 30. هاي la Forêt Noire كيما هكا، عندكم زوز morceaux، عندكم tiramisu. Voilà. Profiterole. تحس اني العباد برشا جماعة ايطاليا، خاطر كيما ايطاليا مش بعيدة من هني، حكاية 50 كيلومتر، 40 كيلومتر même pas. برشا طليان يعني. شوفوا هذا اللوح، واو، marques de luxe. خويا الشيء هذا مش متاعنا. C'est الاسعار خياليه، ما نقول لكمش الاسعار خاطر دوخوا، والله دوخوا، اسعار خياليه. شوفوا سيدي شو تحتي. شوفوا منها. Camus, Miu Miu. شوف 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 نعناع، عباد غير توزر بعيناه وكو. اسعار اخويا واو. او هني عاملين sapin Noël، ما château يرعب، او تيل ظهر فيها ظهر. هاي ال calèche قدام تستنى في ال client. How much? Half an hour, 150. 1 hour? 1 hour, 250. Half an hour, 150. 250، 250. Okay, thank you. 250, okay. Voilà، قال لك 250، 250 فرنك الساعة، 250 فرنك. Imaginez يا جماعة، مشى من دورة نتاع ساعة برك 250. هذيك هي سويسرا، اش باش نقول لكم انا. Voilà station تاع train هني، من هني يقلع الجبل direct. ال train هذا je pense يجي من ايطاليا directement ويطلع على سويسرا كامله. ما حبسنا في الطريق بعد ما خرجنا من ال village، القرية. شوفوا المناظر، واو. شوفوا من هني، شوفوا من سبحان الله، والله vue exceptionnelle، ما شاء الله. شوف عاملين كراسي هني، تقدر تعاود تقعد هني وتفرج على vue. واو واو واو. شوفوا دايرين بين الجبال، واو. نحط لكم اسم تاعها. Vraiment ثم train اللوطة تاع قبل je pense هني. الدنيا بردت، يلا لازمنا نكملوا الطريق نتاعنا باش نلوجوا بلاصة وين مش نرقدوا الليلة، خاطر jusqu'à maintenant ما نعرفش وين مش نرقدوا بالضبط. لازمنا ندبروا البلاصة، نكملوا الطريق نتاعنا الجبلية. كما شفتوا الطريق، اوه، عمال نهبطوا، عمال الثلج ينقص. Et voilà يا جماعة، ça y est، لقينا بلاصة هني في ال parking، un petit village perdu haut de la montagne، كيما تشوفوا الجبل الفوق. Voilà، بلاصة tranquille، مش marqué حتى interdiction pour se garer ولا pour dormir، فما حتى شيء، حتى panneau. Alors surtout هني في سويسرا c'est hyper strict au niveau des camping-cars وكل شيء. Alors bon، شفنا في l'application y a rien signalé، alors قررنا باش نرقدوا هني الليله، نعديو ليها هني، نقعدوا من face الجبل. تشوفوا الثلوج الفوق واللوطه هني ما ثمش برشا، حاصيلو ثلج ذايب كيما تشوفوا. هيا نحضروا العشي نتاعنا ان شاء الله. يا جماعة الخير، يا جماعة البطاطا طابت، voilà. يا جماعة ça y est، وقت العشي maintenant. لندا حضرت لنا un repas، عشي يقعد في التاريخ. شوفوا raclette في الفان، شوفوا يعطيها الصحة. شوفوا الفرماج كيفاش قاعد يذوب، البطاطا، السلطة، un bifteck، voilà، ونوعية الفرماج. لندا، alors؟ Ça y est, c'est l'heure du repas. الحمد لله، on a fait ce soir, il fait hyper froid, on est au milieu d'une montagne, il neige. Dehors, il y a plein de neige. Du coup, on s'est dit pourquoi pas une raclette ce soir. Donc, une raclette dans le van. Voilà، لأول مرة une raclette dans le van. باش تشوفوا ال principe هذايا كيف انه باش كيفاش قاعد هذا يطيب. شوفوا les bougies، أربع bougies تحته. Avec du bon fromage suisse. Voilà، et du bon fromage suisse. كل شيء طيب، عنا البطاطا طيبناها على الغاز directement، وبعد بسم الله ما شاء الله. هذيك هي la joie نتاع l'euro trip، surtout كي الواحد تلقاه يفواياجي في الفان. لقينا بلاصة هني سمحة، إيه، طيبنا العشي نتاعنا. شوفوا شوفوا. Du fromage fondu. بسم الله ما شاء الله. شوية كمون. و bien sûr الملح. وبالطبع خبز، bon خبز نتاع سويسرا. Voilà les amis, on vient de finir de manger. الحمد لله، on a ouvert le chauffage au starting block, à bloc, à bloc, à bloc. Dehors, il fait froid, c'est tout blanc. Donc voilà, une journée s'achève. الحمد لله، tout s'est bien passé. On a découvert de jolis paysages, سبحان الله. ربي شخلق وصور، c'est magnifique. On espère en tout cas que vous vous passez de bonnes vacances, que vous profitez à fond, essayez d'aller découvrir ce qui se passe ailleurs et les paysages qui vous entourent. Souvent, ils sont très proches de nous, mais on ne les voit pas. Donc voilà les amis, j'espère que vous allez bien. Et puis demain, إن شاء الله، pour de nouvelles aventures. Bonne nuit.